السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى كلكم تكونوا بخير وبصحة وسلامة. هاد المرة جبت لكم واحد جوج وصفات اللي هما العلاج للكحة او السعال. هاد الوصفات يعني وصفات جيدة جدا، وهي كتقضي على الكحة والسعال من تقريبا من استعمال الاول او الثاني. الوصفة الاولى هي عبارة عن بصل، تتكون من بصل اللي هو كنحكو على هاد الطريقة، بصل مبشور وعسل كميات متساوية، يعني كمية البصل ملعقة من البصل مثلا من البصل المبشور، نضيف عليها ملعقة من العسل. نخلطها جيدا. هذه الوصفة من الأفضل أن تؤخذ بالليل يعني قبل النوم، وكذلك يمكن أخذها مرتين في اليوم، مرة صباحا على الريق ومرة مساء. السر في هذه الوصفة هو أنها يجب أن تؤخذ مباشرة بعد التحضير، ما خصناش نخليوها مدة طويلة لأنها تفقد المواد الفعالة فيها. مباشرة بعد تحضيرها يتم أخذ هذه الوصفة. هذا بالنسبة للوصفة الأولى. هناك وصفة ثانية. الوصفة الثانية نحتاج فيها إلى الثوم، القرنفل أو المسمار، حبات من القرنفل، وزيت الزيتون. هذه الوصفة في البداية نحتاج إلى أن نضع زيت الزيتون في ماء دافئ أو ماء ساخن. يجب أن يكون زيت الزيتون ساخنا حتى يندمج مع العناصر الأخرى، ولا يجب أبدا غلي زيت الزيتون لأنه يحترق بشكل سريع. نضع ماء مغلي مع زيت الزيتون، لا نخلط الماء بالزيت بل نضعه في حمام مائي. ثم نبدأ بإضافة الثوم. نقوم بتقطيع الثوم قطع صغيرة داخل زيت الزيتون، نضعه داخل الزيت. ثم نضيف بعد الحبات من القرنفل. طبعا كمية الثوم وكمية القرنفل تتعلق بكمية الزيت. إذا حضرنا كمية كبيرة من الزيت نضيف كمية أكبر من القرنفل والثوم. هذه الوصفة من الأفضل تركها تنقع لمدة ساعتين على الأقل، يعني كلما نقع الثوم والقرنفل داخل الزيت كلما كان أفضل. ويمكن أن تظل أن نستعملها لمدة أسبوع. فهذا الزيت مثلا عندما نحضره نضعه في إناء مغطى، يمكن أن يستمر معنا لمدة أسبوع، فهو لا يفسد، بالعكس فهو يندمج جيدا. إذن هادو هما جوج الوصفات اللي بغيت نعطيكم. نتمنى أنها تفيدكم إن شاء الله، ونتمنى ما تشوفوا بس. نتلاقى إن شاء الله في الفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة.